جايبين طاولة أو ميز قابل للتركيب من ماركة فروياك، متعدد الطبقات، كل طبقة بقطعة خشبية مصنوع من بامبو، تصميمه كلش حلو وسهل الاستخدام، وساقه مصنوع من ألمنيوم كلش قوي وما يزنزل بسهولة، وكله عنده خطاف من أطراف. من هنا عنده 3 خطاف، ومن هنا نفس الشيء عنده 3 خطاف، وتقدر تخلي بيه أدوات مال المطبخ أو قلاصات أو أي شيء حسب رغباتك. وهنا هم من عنده هاي الحديد تقدر تعلق بيه لمبة أو فانوس حسب رغباتك. ومن داخل عنده 3 طبقات تقدر تخلي بيه أدوات مطبخ، أدوات أكل، أدوات شوي، كل شيء اللي ببالك. وهم تقدر تسده، عنده زنجير تقدر تسده براحتك. وهم القماش مالته كلش قوي، مصنوع من اوكسفورد 600 دي. وهم من هاي الطبقة الخشب الفوق قابل للتركيب، عنده لاصق بالجوا، وهم من مصنوع من بامبو. وهم من تتركه وتخليها على الجنطة مالته، مصنوع من قماش نفس الشيء، سهل الاستخدام وخاصة لمحبين تخييم والطلعات، وهمين للسفرة. وبالنسبة للقياسات، ارتفاع مالته ويا هاي الحديد 140 سنتيم، وارتفاعه بدون هاي الحديد 85 سنتيم، والطول مالته فقط 46 سنتيم، والعرض 60 سنتيم، وبالسعر شقد 60,000.